قالك فما راجل هذايا طالب علم عنده برشا اسئله على الحياه ومش عارف كيفاش يجاوب عليهم. يا اخي نهار وجهه قالوا له امشي لبوذا، هذايا انسان حكيم وينجم يجاوبك على اللي تحب عليه. يا اخي مشى له فرحان هكايا، قالوا راهو عندي انا برشا اسئله وقالوا لي عليك. قالوا اوكي انا مستعد اني نجاوبك على الاسئله الكل، لكن على شرط. قالوا اطلب اللي تحب عليه، انا مستعد باش نعطيهولك. قالوا انا الطلب نتاعي انك انت تقعد عامين ما تتكلمش. قعد به الراجل قال كيفاش نقعد عامين ما نتكلمش؟ بعد خمم قال لعل باش يختبر الصبر نتاعي وقبل. تعدى الايامات وكان الراجل هذاك ساكت وتبع في التعليمات الكل. كيفاو العامين جاه البوذا قالوا الوقت نتاعك وفاه، وانا توا موجود على ذمتك ونجم نجاوبلك على اسئلتك الكل. يا اخي قام يضحك الراجل، قالوا شكرا لكن انا راني لقيت اجوبه على الاسئله نتاعي واكثر من هكذا. الحكايه هذه شنو تعني؟ تعني انه السكوت فيه ثلاثه حاجات. اول حاجه يعطيك وعي عالي يخليك انك انت تجاوب على اسئله المنطال نتاعك ما تجاوبش يجاوب عليهم. الحاجه الثانيه انه السكوت في حد ذاته هو الدرس والمدرس. والحاجه الثالثه انه السكوت هي في حد ذاتها سيتون ايبروف، ماهيش حاجه سهله كما العباد تتصورها. لكن كي نجيو نحكيو هوني في الكونتكست هذايا السكوت شنو نقصدو؟ اسكو هو انك انت ما عادش تتكلم ولا ما تسمع حتى شيء ولا شنو الحكايه؟ فما كتاب اسمه Silence The Power of Quiet in a World Full of Noise متاع تاك نات هان، اللي هو is a monk معناتها depuis l'âge de 16 ans. والكتاب هذا يفرق يقول لك انه السكوت مش معناتها انك انت جوست ما تمتنع عن الكلام، لكن السكوت هو انك انت توقف اصوات معينه باش تسمع اصوات اخرى. وهي كي تجي تخمم فيها الحاجه هذه تلقى سيانتيفيكمون انه لو سيرفو ما ينجمش غيرمون يكون كوايت على الاخر. علاش؟ ديجا انت كي تحط اغنيه تسمعها ومن بعد تسكرها ما تكملهاش، مخك يكملها وحده اذا هو سمعها قبل، وديجا انه على خاطر يرجع للميموار نتاعو ويجبد اصوات هذوكم. دونك ريالمون ما فماش سيلانس ابسولو، لكن هو يقولك انك انت تستمتع بالاستماع، يعني تسكت باش تستمتع بالاستماع. والسكوت ياثر عليك في ثلاثه حاجات، ياثر عليك نفسيا ويأثر عليك جسديا ويأثر عليك روحانيا. بالنسبه للجسديا فما اكسبيريونس هذه اتعملت في ديوك يونيفرسيتي عام 2013 على فيرين صغار، وقسمهم لدي كاتيجوري، وحدات يسمعوا ميوزيك ريلاكسونت، وحدات يسمعوا حس، وحدات يسمعوا اصوات فيرين اخرين، وحدات يسمعوا سيلونس باش يشوفوا التاثير نتاع الصوت على الفيرين. يلقاو اللي اكثر واحد عنده تاثير ويقعد هو لو سيلونس. وقال انه لو سيلونس يخلي معناتها الخلايا اللي موجوده في الليبوكامب البارتي نتاع السيرفو اللي لاهيه باللا ميموار سنسوريال انها تتجدد وتنمو باكثر سرعه. وقال لك انه الانسان لازمو 2 heures par jour يعمل لا براتيك دو سيلونس. انا جربتها هذيا في 3 ايام، عملت سايلنس ريتريت. بخلاف الراحه والاطمئنان اللي تحسها في الوقت هذاك وانت تعمل في التجربه هذيك، فما حاجات اخرين تحسهم اللي هي لانتروسبكسيون. لانتروسبكسيون تصير وقت اللي انت عباره على تسكر روحك وتقعد مع ذاتك، ويصير فما عباره على الحاجات اللي انت كانوا في الانكونسيون يمشيو للكونسيون. مش كل شيء، كل واحد وكيفاش، لكن انت تكون عندك وعي اكثر بذاتك. عباره على انت نفس الحاجات اللي انت قاعد تعمل فيهم كوتيديانمون ماكش قاعد واعي بهم، تعيش في المومون بريزون وتعيشهم بوعي اكثر، خاطر عباره على نفس الحاجه لكن فيرسيون ميوت، وانت كاوبسيرفاتور مش كاكتون تولي ديسوسيي من لي زيفينمون اللي انت قاعده تعيش فيهم. دونك اسينسيلمون باش تعيش هيك الانتروسبكسيون هذيك اللي تخليك فما دي سوفونير يجيو تتذكرهم، وفما حاجات زاد كيف تبدا ما كنتش عندك علم بهم لكن وقتها تفيق بهم. يعني يتزاد الوعي بالوقت الحاضر. والسكوت هي سي لا براتيك سبيريتوال باغ اكسيلونس، موجوده في لي بريير، موجوده في لي ميديتاسيون، و با سولمون تخليك معناتها توصل تسمع اصوات داخليه، مي elle te connecte à des plans supérieurs معناتها كيما نقولوا au monde de l'intuition au 6e sens. ودايوغ فما حكايه مزيانه على الاخر موجوده في القران اللي هي وقت اللي سيدنا زكريا طلب انه باش يجيب طفل وهو مرته كانت عاقر، وهكاك جاه ميساج من عند الملائكه قالوا له يا زكريا إن نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. هو إيتي كونفيو، ما فهمش اسكو الميساج هذا من المونطال نتاعو تلمون هو يحب يجيب صغير والا حاجه اخرى بالحق سي ميساج ديفان. يا اخي مشى طلب من ربي باش يعرف، قالوا معناتها ائتني بايه، اعطيني علامه باش نفهم اسكو هذه الحاجه صحيحه ولا لا. يا اخي ربي قالوا ايتك الا تكلم الناس 3 أيام الا رمزا.
اش معناتها؟ معناتها ربي عطاه une pratique spirituelle qui lui permet de faire la différence entre الأصوات اللي يسمعها المونتال والأصوات اللي يسمعها من des plans supérieurs. كما يقول بودا le silence est un espace vide où l'espace est la demeure de l'esprit éveillé. ما تنساوش باش تعملوا abonnement شير ولايك، وكان جربتوها silence retreat حطوا دي كومنتير في اللوطة تحت الفيديو. ما تنساوش انتي